بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على النبي. وزاده رباطا وسلة من زاد صلاة عليه صلى الله عليه وسلم. اليوم بمشيئة الله تعالى هنتكلم عن علاج أمراض الصدر والبرد بالأعشاب. ما أنزل الله من داء إلا وأنزل معه دواء. نأخذ ملعقة عسل مع عصير فجل في كوب دافئ صباحا ومساء، فإنه يقضي على أمراض الصدر وينظف الصدر تماما. وممكن أن نأخذ لبان الذكر مغلي في ماء محلي بالعسل، أقوى وأنشط للرئتين. وأيضا نتكلم عن طريقة للكحة للكبار والصغار بالأعشاب. يؤخذ بصلة تفرق وتلقى في كوب عسل لمدة 3 ساعات، ثم يصفى العسل ويؤخذ من ذلك ملعقة بعد تناول الوجبات. وبالنسبة للإنفلونزا يغلى العسل والبصل ويستنشق بخاره قبل النوم مع شرب ملعقة عسل بعد كل أكل. والمغلي عبارة عن عسل مبشور ويوضع في إناء به وعاء به ماء حتى يتبخر. يعني المغلي عبارة عن عسل مبشور ويوضع في إناء به ماء حتى يتبخر ويستنشق هذا البخار. بمشيئة الله تعالى هنتكلم في الحلقة القادمة عن علاج القلب والدورة الدموية بالأعشاب. فضلا وليس أمرا عليك الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس وأن تضغط لايك وكل حاجة حلوة. دمتم بخير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.